اهبط، الحس، طبل، قول عمك تبون، قول تحيا النظام، قول واش تحب، تبقى بالنسبة ليهم قبايلي ويبقاو يسبوك كي يكونوا بين بعضهم. او غير ما تكسرش راسك، الحس حتى تكره، الحس منا حتى ل100 سنة تبقى قبايلي. او العكس، او تبنى روحك. علاش انت لازم يديك ما نغنيش قسما؟ ما نغنيش قسما اصلا. انا مثلا شوقي بن زهره ما نغنيش قسما. قسما نشيد ما عنده حتى معنى. نشيد الجزائر الحقيقي هو فداء الجزائر، ندار في الثلاثينات. قسما بالنازلات الماحقات، واش النازلات الماحقات؟ وعلاش لازم يدخلك للسطاد يقول لك غني قسما؟ علاش انت بالذات؟ علاش ما يقولش الواحد من الجلفه دخل للسطاد غني قسما؟ علاش ما يقولش الواحد من الجلفه هز العلم الجزائري باش ترد على المخزن؟ وكاين اللي عجبهم، قلت لك هادو الكادياش، يقول لك ايه ايه المخزن، رانا نردوا على المخزن. واش ترد على المخزن؟ يبقاو يشوفوا فيك. c'est incroyable، يعني انه الانسان يكون عنده التخلف الذهني هذا باش يحط نفسه في موقف. انا لو كان انا من نطيحش روحي اصلا، ما عندي، j'ai rien à te prouver، j'ai rien à te prouver. surtout المنطقه، اذا كاينه منطقة ما تقدرش تطالبها باي حاجة من هذا القبيل هي منطقة القبائل. الحركة الوطنية قبائل، المحيطين بمصالح الحاج كلهم قبائل، المنظمة الخاصة قبائل في اغلبيتهم الساحقه، اندلاع الثورة تروح كيف كيف. الثورة في حد ذاتها منطقة القبائل، لو كان ماشي مؤتمر الصومام فيما بعد لو كان راه ما بقات لا ثورة لا اي شيء. انت الترك يجي يقول لك بين باللي راك جزائري وبين باللي راك تحب العلم.